اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد ومعلومه جديدة مهمة لبعض الدراري كنشوفها عندهم شحال من مرة الموتور. بالنسبة للكربيراتور، هنايا بالنسبة للكربيراتور كاين هاد ال tuyau خلاص اللي كيجيب l'essence لل robinet بطبيعة الحال، وكاين هاد ال tuyau هذا ديال ال retour اللي كيكون في ال caisse، ها هو، بحيث الا جيتي لهنايا وحليتي هاد ال vis غادي تخرج l'essence من هنا، يخرج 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 يتكفح. كاين شي دراري كينصلو هاد ال tuyau هذا، كتلقاها بحال هكا كربيراتور ما عنده لا tuyau لا والو. علاش هما داروا هاد القضية هادي؟ داروا هاد القضية باش الا طحتي لا قدر الله بالموتور ولا طاح الموتور، والموتور سخون بطبيعة الحال، كتعرفوا كيكون الموتور سخون، شنو غادي يوقع؟ غيتدفق l'essence من هنا، يتدفق من l'essence من هنا وطاح على ال culasse تقدر تشعل العافيه، راكم عارفين حرارة وهادي راه مشاكل. فجاو هما شنو داروا؟ بلاصة ما طيح هاد l'essence هذا هنايا داروا ليه ال tuyau هكا، تركبت لا ما عندكش شري tuyau د l'essence وركبو عادي صافي، وغتشدو غتجيبو تحطو يهبط لتحت يقطر لتحت، الا كاينه شي حاجة تقطر لتحت ما طيحش لك على الموتور، بحيث لا طاح الموتور شنو غادي يوقع؟ هادشي هذا غيتفك غيمشي لتحت. وكاين مشكل اخر كديرو هادي، الا كانت كاربيراتور عامرة بالوسخ، الكاس كيعمر بالوسخ، فكتبقى تلوح داك الوسخ، ما كتبقاش العوامه تشد l'essence مزيان، فكيبقى يخرج من هنا. خاصك تحل ال caisse من هنا وتنيطوي داك الوسخ اللي كاين وعاد ترجع تسد هادشي، لان هاد ال tuyau هذا داروه كعلامة باش تبين لك الا كان شي وسخ في الكربيراتور كيبقى يسيل. كاين اللي شحال من مرة كيلقى كينوض كيلقى l'essence مكفح من هنا، راه المشكل كيكون عنده الوسخ في الكربيراتور خاصها تتنقى. وكيف قلت لكم داروا الا طحتي ولا شي حاجة ما يخرجش l'essence ويطيح لك على ال culasse ولا قدر الله تقدر تشعل العافية. وهذه هي المعلومة ديال اليوم، وتهلاو في فيديو قادم ان شاء الله.